بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله ربنا بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن والأهل والمال والمعافاة، لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لك الحمد، كم من كربة قد كشفتها بنور من اللطف الخفي تجلت. لك الحمد، فاكشف كربة الحشر إن دجت بنور من الغفران والرحمة. لك الحمد، لبثت ثوب الرجا والناس قد رقدوا، وقمت أشكو إلى مولاي ما أجد، وقلت يا عدتي في كل نائبة ومن عليه لكشف الضر أعتمد. وقد مددت يدي والضر مشتمل إليك، يا خير من مدت إليه يد، فلا تردنها يا ربي خائبة، فبحر جودك يروي كل من يرد. يا رب، عبدك قد أتاك وقد أساء وقد هفى، يكفيه منك حياؤه من سوء ما قد أسلفا، وقد استجار بذيل عفوك من عقابك مذ جفا. رب اعف عنه وعافه، فلأنت أولى من عفا. كان لي قلب أعيش به، ضاع مني في تقلبه، ربي فردده علي، فقد ضاق صدري في تطلبه. وأغث ما دام بي رمق، يا غياث المستغيث به. يا رب، إن العبد يخفي ذنبه، فاستر بحلمك ما بدا من عيبه. ولقد أتاك وما له من شافع لذنوبه، فاقبل شفاعة شيبه. قدمت بين يدي نفسا أذنبت، وأتيت بين الخوف والإقرار، وجعلت أستر عن سواك ذنوبها حتى عييت، فمن بستاري. أيا من سناه اختفى وراء حدود البشر، نسيتك يوم الصفا فلا تنسني في الكدر. أيا غافرا راحما يرى ذل أمسي وغدي، معاذك إن تنقما وحلمك ملء الأبد. مراعيك خضر منى هي المشتهى، سيدي جسمي ضناه العنا، حنانيك خذ يدي. إلهي، فإن كان ذنوبي قد أخافتني من عقابك، إن حسن الظن قد أطمعني في ثوابك، فإن عفوت فمن أولى منك بذلك. ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك سلما. تعاظمني ذنبي، فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظم. إلهي، إليك فررت ذنوبي واعترفت بخاطئتي، فلا تجعلني من القانتين، ولا تخزني يوم الدين. اللهم إني أستغفرك لما أعطيت من نفسي، ثم لم أوفي لك به، وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك، وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك، فإنني أطمع في رحمتك، وإنما يشفع لي أنني قد عشت لا أشرك في وحدتك. يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة، فلقد علمت بأن عفوك أعظم.
إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن ذا الذي يدعو ويرجو المجرم؟ أدعوك يا ربي، أدعوك يا رب، أدعوك يا ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم. لا شيء أعظم من ذنبي سوى طمعي في حسن عفوك عن جرمي وعن زللي. إن كنت أسرفت حينا فاقبل توبتي كرما، وابذل بذنبي ثواب الخائف الوجل. مددت يدي إليك فردها بالعفو لا بشماتة الحساد. اللهم إنك تسمع كلامي وترى مكاني وتعلم سري وعلانيتي، ولا يخفى عليك شيء من أمري. يا رب، أنا البائس الفقير المستغيث المستجير، المقر المعترف إليك بذنبه، أسألك مسألة المساكين، وأبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، وأدعوك دعاء الخائف الضرير، دعاء من خضعت لك رقبته، وذل لك جسمه، ورغم لك أنفه. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قول كن كن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت في أي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. إلهي أسأت ولم أحسن، وجئتك هاربا، وأين لعبد من مواليه مهرب؟